مجتمع الاستخبارات في الهند. نعم، هذا اسمه مجتمع، وله من اسمه كل النصيب. فالمخابرات هنا أكبر من وكالات مجتمعة أو مكاتب أو أجهزة، بل مجتمع متكامل نشأ وفق تقاليد المخابرات البريطانية، ويشمل جميع الجهات الحكومية الهندية ضمن مجموعات. التخطيط الاستراتيجي ولجنة الاستخبارات المشتركة هو جهاز مستشار الأمن القومي، ما يشكل هيكلاً واسع النطاق يتبع مباشرة لمجلس الأمن القومي الذي يتأسه أكبر شخصية سياسية بالبلاد، رئيس الوزراء شخصياً. فعلى الجميع داخل المجتمع الاستخباراتي الاطلاع بالأنشطة الاستخباراتية، خاصة إذا ما تعلق الأمر بكلمة واحدة هي الإسلام. حتى بات لكل مواطن مسلم هندي ملف منذ الولادة حتى الوفاة يتضمن أدق وأصغر وربما أتفه التفاصيل عنه، إذ أن مجتمع الاستخبارات الذي بدأ بما يسمى مكتب الاستخبارات قبل قرن وربع القرن ظل يتسع ويتسع ويتسع، حتى أنجب أخيرا جناح التحليل البحث الهندي، صاحب الفضل بجمع معلومات فائقة السرية والأهمية جعلت الهند بين الدول النووية في العالم. إلا أن هذا الجناح الذي كان شغله الشاغل جمع وتحليل المعلومات الاستخباراتية الخارجية، حتى تم تصنيفه بين أقوى 10 أجهزة استخبارات بالعالم، بات اليوم اليد الاستخباراتية الحديدية لضرب ما تزعم الهند أنه الخطر الإسلامي على البلاد، عبر وضع خطط واستراتيجيات استخباراتية وفق شقين: جمع المعلومات وتصنيفها وتحليلها، تمهيدا للقضاء على ما تسميه أي خطر إسلامي محتمل، إضافة لترويج بروباغندا دعائية للتأليب ضد المسلمين لتظهر تسمية النمل الأبيض داخل أروقة الاستخبارات الهندية لوصف المسلمين، ما ظهرت نتائجه مؤخرا بأعمال عنف استهدفت المسلمين خاصة في كشمير، وصلت حد الدوس على جثة أحد المسلمين والقفز عليه بفرح. فما حكاية مجتمع الاستخبارات الهندي وكيف يعمل؟ ابنة بريطانيا المدللة. تعلمت الهند معظم تقاليدها السياسية والاستخباراتية خلال فترة الحكم الاستعماري البريطاني، حيث تم وضع هيكل وتقاليد أجهزة المخابرات الهندية عندما تم إنشاء أول شبكة لجمع المعلومات الاستخبارية في الهند البريطانية في 1882 1883. قادها حينها اللواء تشارلز ماكغريغور، الذي عاد لينشئ عام 1887 هيكلا استخباراتيا خاصا أسماه مكتب المخابرات، بسبب تفاقم المواجهات الروسية البريطانية في آسيا أواخر القرن التاسع عشر وأوائل القرن العشرين، فيما كانت بكورة الأنشطة المهمة للمخابرات الهندية بعد ثورة أكتوبر عام 1917، عندما جمعت معلومات تتعلق بما سمي بالأنشطة التخريبية في كومنترون، لتظهر حينها ملامح أجهزة الاستخبارات الهندية الحديثة، ممثلة بمديرية مكتب الاستخبارات التي أنشئت في نوفمبر 1920 لتحل محل إدارة المخابرات الجنائية السابقة. وتضمنت وظائف المكتب جمع المعلومات الاستخباراتية في الخارج. وما أن حصلت الهند على استقلالها عام 1947، حتى تم تعيين سانجيف بيلاي أول مدير هندي لمكتب المخابرات. ومع حلول عام 1949 أعاد بيلاي تنظيم جهاز المخابرات، لكن الفشل وسم جميع أعمال مكتب الاستخبارات الهندي الخارجية خلال الصراع الهندي الصيني عام 1962، وبعده الصراع الهندي الباكستاني عام 1965، ما حدا بالهند إنشاء هيئة منفصلة خاصة لإجراء الاستخبارات الأجنبية، فكان ميلاد جناح البحث والتحليل عام 1968، الذي بات حاليا أقوى جهاز استخبارات في الهند، ويحتل المركز السادس بين أجهزة الاستخبارات العالمية، إذ أن جناح البحث والتحليل بات مسؤولا عن جمع المعلومات الاستخبارية وتنفيذ أنشطة المعلومات المضللة والتجسس والتخريب ضد الدول التي تصنفها الهند كعدو لها، وعلى رأسها باكستان. ولشدة أهمية جناح البحث والتحليل تتبع مباشرة لرئيس الوزراء.
بسبب ما قدمه الجهاز من معلومات وعمليات سرية ساعدت في امتلاك الهند القنبلة النووية. ويعد الهيكل والموظفون والميزانية في القسم من أسرار الدولة الهندية، ويتم الاحتفاظ بها ولا تعرض حتى على البرلمان. أما مكتب الاستخبارات فبقي يتبع لوزارة الداخلية الهندية، ويعتبر مدير المكتب عضواً في اللجنة الاستخباراتية الموحدة، ويتمتع بحق التواصل مع رئيس الوزراء بشكل مباشر في حال الضرورة. هجمات بومباي نقطة التحول. لطالما قدمت الحكومات الهندية المتعاقبة نفسها كرأس حربة في حرب طويلة ضد الإرهاب المحلي والخارجي، خاصة بعد شن ميليشيات هجمات على الهند عبر الحدود في بداية ووسط الثمانينات، بدءا بحركة خالستان في بنجاب، ثم في جامو وكشمير، ثم امتدت الهجمات فيما بعد لأطراف الهند، قبل أن تشهد الهند أول هجمة منسقة تستهدف البنية التحتية الاقتصادية عام 1993، عندما نفذت مجموعة من الهنود المسلمين من مومباي بتكليف من داود إبراهيم المرتبط بالمخابرات الباكستانية سلسلة من التفجيرات التي ضربت مبنى البورصة في مومباي وأسواق مكتظة أخرى كانت حصيلتها 257 قتيلا من المدنيين. وفي عام 2008 شهدت المخابرات الهندية نقطة التحول في عملها بعد هجمات مومباي التي مثلت سقطة للجهاز الأمني والاستخباراتي الهندي، حيث نفذ 10 أعضاء من منظمة لشكر طيبة ومقرها باكستان سلسلة من الهجمات المنسقة عبر مومباي، راح ضحيتها 164 شخص، منهم 28 أجنبيا من 10 جنسيات مختلفة. وقد نجحت هذه الهجمات رغم تلقي الاستخبارات الهندية تحذيرات مرتين من أجهزة مخابرات غربية صديقة على رأسها البريطانية والموساد الإسرائيلي. وحين ذاك جاء القرار الهندي على أعلى المستويات بتحويل أنظمة وأجهزة الاستخبارات الهندية إلى ما يشبه المجتمع، بحيث تتداخل الاختصاصات بما يمكن جناح البحث والتحليل من الجمع بين العمل خارج البلاد وداخلها. كما تم إرسال العديد من كبار ضباط المخابرات الهندية لتلقي تدريبات مكثفة في بريطانيا أو الولايات المتحدة، مع إقامة شراكات استخباراتية استراتيجية مع أجهزة استخبارات أوروبية لجانب الموساد. ملفات النمل الأبيض. في بلد يقطنه أكثر من مليار نسمة ينحدرون من أعراق عدة أكبرها عرقي الدرافيديون والآريون، وينتسبون ل6 ديانات رئيسية هي الهندوسية والإسلام والبوذية والجينية والمسيحية والسيخ، إلا أن عمل مجتمع الاستخبارات الهندي سواء تعلق بالداخل أو الخارج يتركز حول ديانة تأخذ النصيب الأكبر من العمل دون غيرها. وإذا كانت الاستخبارات الهندية انشغلت منذ منتصف السبعينات إلى بداية الثمانينات بالعمل ضد المتشددين السيخ في بنجاب، فاليوم الشغل الشاغل لمجتمع الاستخبارات الهندية إما التجسس على باكستان وتنفيذ عمليات فيها، أو محاصرة المسلمين داخل الهند وترويعهم واعتبارهم مشاريع عملاء لباكستان، ما حدا بالسلطات الهندية مضاعفة ميزانية جناح البحث والتحليل الاستخباراتي الذي بات المسؤول الأول عن جمع المعلومات الأمنية عن حكومات الدول المختلفة، بالإضافة لمعلومات عن الشركات الأجنبية في الهند، وأيضا عن الأفراد بما يشمل كل هندي وخاصة المسلمين منهم. كما يعتمد حزب بهاراتيا جناتا الحاكم في الهند على مجتمع الاستخبارات الهندي وخاصة جناح التحليل لنشر أساطير لا إنسانية ضد المسلمين بهدف الوصول لإبادة جماعية ضدهم، وهو ما يشبه بحسب الكاتب ديباسيش روي شودري ما فعلته ألمانيا النازية باليهود. فبينما كانت ألمانيا النازية تصف اليهود بالجرذان، تصنف الاستخبارات الهندية ملفات المسلمين لديها تحت اسم النمل الأبيض، في إشارة عنصرية إلى أن المسلمين يلتهمون موارد الهند ويحرمون الهندوس من خيرات أرضهم. كما أنتجت البروباغندا التي تنتجها الاستخبارات الهندية لصالح رئيس الوزراء الحالي المتطرف ناريندرا مودي عبر تصوير المسلمين كغرباء وخطر داهم على الهندوس، خليطا خطيرا من الكراهية أدى إلى تعصب أعمى
حيث اقتنع هندوس كثر اليوم بأن أكبر مشكلة تواجه بلدهم هي مسلموها. لتنجح هذه الاستخبارات بتحويل نظر معظم المواطنين الهنود عن مشاكلهم الحقيقية المتمثلة بالفقر وضعف النمو الاقتصادي والفساد، إذ أن استمرار تدهور الاقتصاد وارتفاع معدلات البطالة والفقر جعل الاستخبارات الهندية تضع مخططا لشيطنة المسلمين والترويج لسياسات التفوق الهندوسي عبر وسائل الإعلام والتواصل الاجتماعي وتصوير أي سلوك طبيعي لأي مسلم كجريمة مجتمعية تستحق عقوبات تصل للقتل. فبات مسلمون يتعرضون لهجمات جماعية جراء جرائم من قبيل نقل الماشية أو التواجد برفقة نساء هندوسيات، حتى أن جريمة البعض قد تكون فقط أن ملامحهم إسلامية. وأنت هل تعرف أجهزة استخبارات أخرى مثل الهندية تركت أعمالها خارج الحدود لحماية أمن مواطنيها واتجهت لبث خطاب الكراهية بين أبناء الشعب الواحد خدمة للحاكم؟